النهارده بقى هاعمل لِك ألذ وأطعم مسقعة هتاكليها في حياتِك، أجمل مسقعة بطشة الخل والثوم وريحتها جايبة آخر الدنيا. شايفة بقى؟ نسمي بسم الله ونبدأ الطريقة. معانا هنا بصلاية احنا مقطعينها، بصلاية واحدة بس، هننزل عليها بملح وفلفل وكمون. ما تستغربيش ان انا حاطة على المسقعة بصل، جربيها، عامة البصل بيسكر اي اكل انت تحطيه. هنشوح البصل كده مع التوابل بتاعتنا. هنا مجهزين حاجتنا وقالين البتنجان. معانا هنا فلفل مقطعينه والثوم وطماطم، وهنا قرن فلفل. خلاص انا قليت البتنجان عشان ما اطولش عليكم الفيديو. هننزل اول حاجه هنا بالفلفل اللي احنا مقطعينه. خلاص ده فلفل رومي، عايزه تحطي واحد معاه سبايسي حطي، دي اختياري ليكي. هندي البصل مع الفلفل تشويحه كده لغايه ما الفلفل يبدا يدبل. بعد ما الفلفل دبل معانا هننزل بالطماطمايه اللي احنا مقطعينها. انا عايزه اقولك ان ريحه المسقعه فضلت اليوم كله في الشقه بسبب ريحتها وريحه الطشه بتاعه الخل والثوم، مخليه المسقعه طعمها في حته تانية خالص. هنقلب بقى كل الكلام ده في بعضه ونسيبه لغايه ما يختلط كده والقوطه تدبل معانا. هننزل بقى هنا بالثوم اللي احنا مقشرينه وهرسينه. هتبداي تقلبي بقى كده لغايه ريحته ما تطلع، لما تشمي له كده بقى ريحه. خلاص شايفه اصلا الخلطه القمر دي؟ هنطشها بقى هنا بالخل. عايزه اقولك ريحتها فظيعه، انا نفسي بجد تشموا بجد اللي انا شميه. طشه الخل بالثوم دي بص بتخلي المسقعه في حته تانية. معانا هنا قرن فلفل هننزل بيه، هو نازله بيه سليم انا مش قلياه، وده اختياري ليكي، عايزه تحطيه حطيه، مش عايزه خلاص. هننزل بقى هنا بعصير طماطم احنا ضاربينه. هنبدأ بقى نقلب الكلام ده الجميل ده كله في بعضه، وهنظبط ملحنا بقى. خلاص معانا هنا بقى شوية كزبرة ناشفين، عايزة بقى تحطي شطة حطي، انا كنت حاطة ملح وفلفل وكمون. ظبطي بقى الملح بتاعك وهنسيبها لغاية ما ايه ما تتسبك. خلاص بعد ما اتسبكت معانا الصلصة هننزل معانا بقى البتنجان اللي احنا مقليينه ومجهزينه، وانا هسيبه شوية في التتبيلة يغلي كده معاه غلوة عشان يشرب من الصلصة الجامدة اللي انا عاملاها دي. خلاص انا هسيبه هنا شوية، يعني قيمة دقيقة كده علشان يشرب من الصلصة بتاعة المسقعة، تحفة. عايزة اقولك في منتهى الجمال، جربيها وان شاء الله تعجبك. ولو عجبك الفيديو ياريت ما تنسيش تحط لايك، ولو انت جديدة معايا يا قمر ياريت تشتركي معايا في القناة. واستنوني حبايبي في فيديو جديد واشوفكم بخير.